وحد غيري واخد باله ان في مؤامره قويه جدا على الدوري الالماني، وان اي موهبه بتشم نفسها في الدوري ده بالذات بتجري الفرق الكبيره في الدوري الانجليزي والاسباني يخطفوها. والموضوع ده ما اتكررش مره ولا مرتين، لا ده تقريبا ما فيش موهبه واحده في الدوري الاسباني شمت نفسها في اول سنه ليها في الدوري الا ولازم تكون اتخطفت للدوري الانجليزي او الدوري الاسباني. واخرهم مثلا عمر مرموش وايكيتيكي، الاثنين لعيبه اللي كانوا بيلعبوا في فرانكفورت الالماني وحرفيا مكسرين الدنيا. انت متخيل الاثنين لعيبه دولت من نفس الفريق، هما الاثنين كانوا بينافسوا على هداف الدوري؟ بلاش دول، عندك مثلا فريمبونج وفيرتز اللي حرفيا اول ما نوروا مع بايرن ليفركوزن في اول سنه جري ليفربول الانجليزي وخطف الاثنين مع بعض. وقبلها بيلينجهام مثلا لما ريال مدريد خطفته من بروسيا دورتموند. يا على بروسيا دورتموند، حرفيا ما فيش لعيب في بروسيا دورتموند بيتالق، الفرقه دي بتتهنى عليه. واكبر دليل هالاند اللي شفناه بيروح السيتي، وتقريبا ليفربول متخصص في الموضوع دوت. ففريق لايبزيج الالماني تعب سنين عقبال ما يكون فرقه قويه يبقى عندهم مايسترو في نص الملعب زي سابوزلاي عشان تاني سنه ليفربول يروح يشتريه. ولا عندك مثلا فيرنر، كان من اقوى الهدافين في الدوري الالماني وهو بيلعب مع لايبزيج. بس تفتكر فرق دوري الانجليزي هتسكت؟ عروض من تشيلسي على توتنهام واللاعب بيروح يقعد دكه. بس اهم حاجه نفضي الدوري الالماني. حرفيا لايبزيج دي اكتر فرقه اتاخد منها لعيبه، كان اخرهم اولمو لما راح برشلونه، والكلام ده من قديم الازل من ايام فيرمينيو مثلا. ولا اسطوره توتنهام حاليا هيونج مين سون، واظن ده اشهر واحد في كل اللي قلنا عليهم كيفن دي بروين. لو فاكر ان القطر وقف لحد كده تبقى غلطان. فالولد دوت اسمه سيمون، ودلوقتي بيتقدم له عروض من ارسنال وتشيلسي عشان يبقى رسميا مفيش فرصه للدوري الالماني ان هو يبقى دوري قوي في وجود فطاحل الدوري الانجليزي والاسباني.